السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله كما ديجا ذكرنا في الفيديو اللي قبل غادي نديرو على exercice على مونتاج سوستراكتور او لا امبليفيكاتور دو ديفيرونس. هذا المونتاج هذا هو نفسه المونتاج اللي شفنا قبل واللي خرجنا لا فورمول ديال يو اس واللي ديجا لقيناها هي يو اس كتساوي لي هي في 2 موان في 1 R2 على R1. هذه في الحالة فاش كتكون عندي R1 كتساوي لي R3 R2 كتساوي لي R4. اما في الحالة اللي كيكونوا كيتساووا كاملين بحال هاد الحالة اللي عندنا هنايا غادي تكون عندي R2 على R1 كتساوي لي 1. دونك غادي تبقى لي US كتساوي لي V2 موان V1. عندنا هنايا السؤال الاول هو on détermine U out و U1 و UB UR1 IR يعني الكورون au borne ديال R1 و la tension au borne R2 و الكورون au borne ديال R2. غادي نبداو ان شاء الله بهاد U out. كما ديجا قلنا عندنا U out او لا US كتساوي لي بما انه عندي لي ريزيستانس كيتساووا دونك هي 4 ناقص 3 هي 10 فوا 10 على 10 كتساوي لي هي 4 ناقص 3 كتساوي لي 1 فولت. دونك هذه هي يو اوت. و يو ان عندي يو ان هنايا اللي هي هذه يو ان غادي نديروها بميلمان كما ديجا وشفنا. يو ان كتساوي لي هي 0 على R4 بلس 4 على R3 1 sur R4 plus 1 sur R3 كتساوي لي هذه 0 كتمشي لي دونك كتبقى لي 4 على 10. 4 على 10 كتساوي لي 0.4 اولا نخليها 4 على 10. عندي هنايا 10 10 10 يعني 2 على 10 2 على 10 كتمشي لي 10 مع 10 كتساوي لي 4 على 2 كتساوي لي 2 فولت. هذه هي يو ان. دابا غادي نشوفو يو بي يعني غادي نديرو نفس الحاجه. هنايا ما كيبانش دونك غادي نرجع لهنايا. عندي يو بي هنايا كيساوي لي يو بي يعني غادي ندير نفس الحاجه هي يو اس اولا يو اوت على اللي ديجا ديتيرمينيناها على ار 2 يعني يو اس على ار 2 بلس 3 يعني هذه غادي نديروها يعني ما كاينش لاش يعني في التمرين ما عطيناش دونك 3 على ار 1 1 sur R2 plus 1 sur R1 كتساوي لي يو اس ديجا لقيناها كتساوي لنا 1 دونك 1 على 10 1 زائد 3 يعني هي 4 على 10 على 2 على 10 دونك غتمشي لي هذه مع هذه تبقى لي 4 على 2 كتساوي لي 4 على 2 كتساوي لي 2 فولت. دونك هذه هي يو بي. دابا قالوا لنا اون ديتيرمين يو ار 1 يعني لا طونسيون او بورن ديال ار 1 دونك هي هذه او بورن ديال ار 1 ولا هي هذه. دونك عندنا لا طونسيون او بورن ديال R1 عندنا كما هكا يعني عندي هنايا واحد لا طونسيون داخله لي هنا هي 3 فولت و يو بي عندي هي 2 عندي هي 2 فولت. دونك عندي هذه هي الار 1 غادا لي لا طونسيون بهكا دونك سهله يعني تنديرو هي يو ار 1 كتساوي لي 3 ناقص 2 كتساوي لي 1 فولت. عطينا الكورون نديتيرمينيو الكورون او بورن ديال ار 1. بون عندنا لا طونسيون عندنا لا ريزيستانس دونك سهله
دونك اي ار 1 غادي نديرو هنايا لا لوا دوم. دونك باش هنايا نعلم الاسئله، عندي اي ار 1 كتساوي لي هي او ار 1 على ار 1 كتساوي لي هي 1 على 10 كتساوي لي 0.1 امبير. دونك هذه هي اي ار 1. دابا غادي نشوفو او ار 2، يعني غادي نخرجوها بنفس الطريقه. او ار 2 كيساوي لي عندي هذه 4، عندي هي 4 فولت، وعندي او ا خرجت لي هي 2. دونك 4 ناقص 2 كتساوي لي 2 فولت. دونك كتساوي لي 2 فولت. هذه هي او ار 2، يعني طالبين لنا نفس او ار 2 طالبين منا اي ار 2 كتساوي لي دونك هي او ار 2 سور ار 2 كتساوي لي هي 2 على ار 2 حتى هي 10. دونك كتساوي لي 0.2 امبير. يعني كانوا هادو هما الاسئله اللي عطاو اللي طرحوا. كنتمنى يكون واضح، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. ان شاء الله غادي نشوفوا، يعني كنظن اخر مونتاج باش اننا نبداو في درس جديد. ولكن قبل ان شاء الله غنديروا واحد الغابيل بالنسبه للناس ديال البكالوريا، شعبة التكنولوجيا الكهربائيه، ولا صحاب يعني اللي كيقراو علوم المهندس، يعني العلوم الرياضيه والعلوم الكهربيه. غادي نديروا غابيل الاغلبيه ديال الدروس زعما اللي مهمين واللي كيتحطوا بزاف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.